بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إني أحمد الله تبارك وتعالى على أنني قبل ذلك أتيت إلى تركيا وزرت في تلك الحفلة شيخ المشايخ الشيخ محمود أفندي رحمه الله تبارك وتعالى، وأعلى الله درجاته في الجنة. ثم بعد ذلك الآن وجه صاحب الفضيلة الشيخ صالح الدعوة إلى أن آتي إلى هذه الجامعة بالكلية. تشرفت، وإني أحمد الله تبارك وتعالى على أنه منتسبوه ومجازه والذين استفادوا بشخصيته ظاهرا وباطنا قاموا بإقامة هذه الجامعة. وأنا أقول بصراحة أن الجامعات والمدارس الإسلامية هي أساس الإسلام، وللمسلمين على البقاء بالإسلام. فإن إخوانكم أهل الشام وإخوانكم من تركيا انتقلوا من بلادكم إلى فرنسا وإلى ألمانيا. أنا ذهبت إليهم، وإني أقول بصراحة أن آباءهم وأجدادهم كانوا يعلمون اللغة العربية، وكانوا يقرؤون القرآن، وكانوا يصلون الصلاة، وكانوا يصومون رمضان، ولكن ذريتهم وأحفادهم الآن في تلك البلاد يأكلون الخنزير ويشربون الخمر. لماذا؟ لأن آباءهم وأجدادهم ما أسسوا المدارس الإسلامية لتربية الأحفاد والأولاد. وهذا ليس فقط في أوروبا. أنا ذهبت إلى أمريكا، إلى لوس أنجلس، وفي قرب لوس أنجلس في ناس أسماء الشوارع العربية، أسماء الناس العربية، ولكنهم لا يعلمون شيئا عن الإسلام أبدا. يأكلون الحرام ويشربون الخمر، لا يعلمون عن الدين شيئا. لماذا؟ لأن الذين انتقلوا إلى رحمة الله ما أسسوا المدارس الإسلامية، فبذورتهم لا يعلمون عن الإسلام شيئا. وأنا كنت في أوروبا في بريطانيا، ذهبت إلى دكان، فعندما رآني صاحب الدكان قال لي: أنا مسلم. قلت: كيف تقول أنت مسلم؟ قال: أمي كانت يمنية، هي تربتني. قلت: هل تعلم عن الإسلام شيئا؟ فقال: أنا لا أعلم عن الإسلام شيئا. لماذا؟ المدارس الإسلامية ما كانت عندهم. وأنا أقول في الهند دولة ما هي دولة إسلامية، المسلمون في الأقلية، وفي الأكثرية الهندوس، ولكن أسلافنا قبل قرن ونصف بل أكثر من ذلك أسسوا جامعة واحدة
باسم دار العلوم ديوبند سنة 1866. من تلك الأيام إلى الآن بهذه الجامعة الواحدة في الهند وفي باكستان وفي برما وفي بنغلاديش وفي إيران وفي جنوب أفريقيا وفي بريطانيا وفي أمريكا مئات لا آلاف من المدارس الإسلامية التي هي سبب إحياء الإسلام في تلك البلاد. ولذلك أنا أقول بصراحة أن الناس الذين يعارضون الإسلام ويخالفون الإسلام لا يعارضون مثل ما يعارضون المدارس الإسلامية. أنا أقول ذلك ولي تجربة وأقول صحيحا، لأنهم يعرفون ما تستفيد الأمة من هذه المدارس، ما هي أمة غير أمة إسلامية التي تستفيد وتحيي الإسلام، لأنه هذه المدارس هي سبب إحياء العلوم الإسلامية وإحياء الإسلام. لا يعارضون ولا يخافون شيئا في العالم مثل ما يخافون الإسلام. أنا أقول ذلك وأنا صادق وعندي تجربة. إنهم لا يعارضون العلوم الإسلامية في جميع الجامعات الحديثة، يقرأ فيها الإسلام، يعلم فيها الإسلام كموضوع كدين من الأديان، ولكنهم لا يخالفون ذلك، يخالفون المدارس الإسلامية فقط، لأن تعليم الإسلام في بيئة إسلامية هذا هو الشيء الوحيد الذي يسبب تقوية الإسلام. الناس من هناك يخرجون يتعلمون بصورتهم وبسيرتهم وبلباسهم وبعملهم، يتقوى الإسلام في جميع العالم. كان المفروض أن تكون مثل هذه المدارس في تركيا أكثر وأكثر. أنا أتيت قبل ذلك وما في مدارس إلا المكتبات الناس يعلمون فيها القرآن، وإني أتيت بعد ذلك الآن في هذه المدرسة في 3 أو 4 مدارس في تركيا، ولكن هذه العدة قليل. كان المفروض أن تكون هناك الجامعات والمدارس الإسلامية التي تعلم فيها الفقه والحديث والتفسير، والطلاب يخرجون منه بحيث أن غرضهم الأساسي من حياتهم تعليم الدين الإسلامي في بلاد وفي بلاد أخرى. أنا أعلم أن الأتراك إنهم خارج هذا البلد إنهم تنصروا وهم أتراك. الشيخ حمدي أرسلان هو أخبرني اليوم صباحا إن بعض البلدان فيهم نفس الأتراك ولكنهم تمسحوا وتنصروا. لماذا؟ لو كانت المدارس الإسلامية فيهم ما كان ذلك من الممكن. وإني أشكر الله تبارك وتعالى، وإني أقول أسأل الله تبارك وتعالى لمن وقاموا بتأسيس هذه المدارس الإسلامية، والشيخ محمد آفندي رحمه الله أعلى الله درجته. إن شاء الله هذه سلسلة من مدرسة إلى مدرستين، ومن مدرستين إلى 3 أو 4 إلى مدارس كثيرة في البلاد وفي البلاد المجاورة. إن شاء الله تعالى رفع الله درجاتكم ونصركم، وزاد الله هذا الخير في هذا البلد وفي البلدان المتجاورة حتى يتقوى الإسلام بجهودكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.